بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، الرعد، إبراهيم، الهجر، النحل، الإسراء، الكهف، مريم، طه، الأنبياء، الحج، المؤمن، النور، الفرقان، الشعراء، النمل، القصص، العنكبوت، الروم، لقمان، السجدة، الأحزاب، سباء، فاطر، ياسين، الصافات، الصاد، الزمر، المؤمن، فصلت، الشورى، الزخرف، الدخان، الجاثيات، الأحقاف، محمد، الفتح، الهجرات، القاف، الذاريات، الطور، النجم، القمر، الرحمن، الواقعة، الحديد، المجادلة، الحشر، الممتحنة، الصاف، الجمعة، المنافقون، التواب، الطلاق، التحريم، الملك، القلم، الحاقة، المعارج، النور، الجن، المزمل، المدثر، القيامة، الإنسان، المرسلة، النبأ، النازعات، عبس، تكوير، انفطار، المطففين، الانشقاق، البروج، الطارق، العلل، الغاشية، الفجر، البلد، الشمس، الليل، الضحى، الشهر، التين، العلق، القدر، البينة، الزلزلة، العاديات، القارية، التكاثر، الأصل، الهمزات، الفيل، القريش، الماعون، الكوثر، الكافر، النصر، المسد، الإخلاص، الفلك، والآخر،